يعطيكم العافية وأهلا وسهلا فيكم في الحلقة رقم 19 من دورتنا اللي بنعمل فيها موقع باستخدام الرياكت. حلقتنا اليوم رح نيجي على صفحة إعدادات الغرفة. نيجي على الكود تبعنا، نعمل أول إشي صفحة فاضية لإلها. لو جينا على الرومز نفتح واحدة جديدة، بعمل أو ممكن لو أخذنا الديتيل كوبي بيست الهرينيم بنسميها مثلا إيش روم settings screen. خلينا نضيف هسه على الراوتر تبعنا. لو جينا على الراوتر في عندنا الروم راوتر، طبعا بدي أضيفها على كمان السكرينز. لو جينا على السكرينز في عندنا هي الرومز، عندي روم ديتيلز هي راح تيجي خلينا احنا نعدل هاي كمان، نعدلهم شوي. تيجي رومز بعدين اي دي بعدين الروم ديتيلز. اوكي، او مش مشكلة خليها زي هيك. بنحط ثانية روم سيتنجز، ناخذ نفس هاي بس بدل روم ديتيلز ونحط روم سيتنجز. تمام، هاي روم تاخذ الروم اي دي طبعا، حط هاي ايش روم settings و go to room settings. نعمل حفظ. نيجي هسه على الراوتر، رحنا على حكينا الروم راوتر رومز راوتر، نعمل كمان ايش وحدة تكون ايش room settings. نجيب لها السكرين اللي هي ايش room settings screen. تمام، ونحطها هون. تمام، هسه لو جينا على الصفحة الرئيسية أو صفحة الروم سيتنج الروم ديتيلز، بدنا ناخذ في الروم اي دي نفس الاشي في الروم سيتنجز. لو جينا على الاي بي اي مثلا، لو جينا على الاوثنتيكيشن، مش على الاوثنتيكيشن، على الرومز، انا بنجيب الروم باي اي دي، فرح نرجع نجيبها مرة ثانية. فموجودة عندنا هي بس ما بدنا نجيب الشورز منها. لو لاحظنا في عندي اشياء ثانية غير الشورز، عندي الروم ممبرز والجوين ريكوست، هذول الثنتين اللي بدنا اياهم. واللاو ممبر تو بوست اللي هي ايش حتى نعدل مثلا الصلاحيات تاعت الغرفة انه مسموح له ينشر ولا لا. ما بدنا الشورز وما بدنا هاي رو احنا نسخنا ست روم نيم. الروم نيم استعملناه في التايتل. طيب هاي بنحط اعدادات. اوكي، بدنا الروم نيم ما بدنا الشورز. allow شور كرييشن بدنا اياها. شور كرييشن بوب اب ما بدنا اياها. get room details بدنا اياها. handle شور كرييشن ما بدنا اياه، ما بدنا الموديل كمان. فبيجي عندي اول اشي اعدادات الغرفة allow شور كرييشن. هاي ما بدنا نحطها هيك، بدنا نحطها كتشيك بوكس. فلو جينا اخذنا التشيك بوكس اللي عملناه مثلا جوا لما عملنا ال create room component، فخلينا ننسخه من هان. لو رحنا على component create room component، استعملنا تشيك بوكس هذا السماح للأعضاء في النشر. لو رجعنا هان حطيناه عندي أول إشي فوق كنترول في Alt Shift F. تمام، هسا هاي بدنا نعمل كومبوننت انه ياخذ لي الاعضاء، بس مبدئيا خلينا نعرض الاعضاء او نحفظهم اول اشي. خلينا نشوف شو فعلا حكينا. عندي الروم ممبرز وعندي الجوين ريكوست. اعتقد كمان في عندنا انفيتيشنز، لا انفيتيشن مش عاملينها. اوكي، جوين ريكوست هي نوعين، هي ممكن تكون انفيتيشن او جوين ريكوست. مبدئيا احنا راح نعرض فقط الاعضاء نظبطهم وبنشوف بعدين كيف بدنا نعمل هذولاك. فبنيجي هون بنعمل ايش نيو ستيت، فبعمل يوز ستيت روم ممبرز عبارة عن ايش empty array. هسا جبنا الغرفة، احنا بدناش ما بدنا الشورز، بدنا الروم ممبر، فبنعمل set روم ممبر. نيجي على ايش عبارة عن response dot room members.
room name أمورها تمام. هاي ما بدنا نفس الإشي، بدنا allow member to post بدل allow share creation، فبنحذفها منها. نعمل إيش use state allow members to post، وباي ديفولت نحطها false مثلا. بنيجي بناخذها من هان allow member to post، نعمل إيش set allow member to post data dot response dot allow member to post، واللي تحت هذا ما بدنا إياه. تمام. هسا بنيجي على الفورم. هسا on change هاي بدنا نستدعي شغلة، بدنا هو إيش بتحط هاي مثلا change allow member to post. بدنا نعمل function لإلها، هي أول إشي هذه اللي هي تغير لي اعدادات الصفحة، فبعمل constant change allow member to post يساوي يأخذ allow. طيب هسا بدنا نعمل حتى نغير كول على الاي بي اي، نعمل ابديت. الابديت ايش بتاخذ الروم اي دي allow member to post، فخلينا نضيف هسا الاي بي اي راوت. نيجي على الروم عندنا هان ابديت روم، بنعمل ناخذ مثلا اي وحدة من هذول، بنعطيها ايش الراوت هاي كنترول سي، بنحطه بدل هاي، بنشيل الباك سلاش اللي في البداية، أمورنا تمام. نيجي هسه على الروم سيتنج سكرين، باجي بعملها var data equal await. طبعا احنا ما عملنا async فبنحوله ل async await. حكينا بدي authentication post، فاحنا جايبينها authentication post اوكي outh post api routes dot update room، نعطيها object. الobject راح ياخذ ايش حكينا، لو جينا على الابديت راح ياخذ شغلتين room id و allow member to post. فالروم id بمرر له room id اللي هي جايبينها احنا ها، و allow member to post راح تكون ايش allow الممررة. في حال كانت الداتا success if data dot success حدث الستيت، بتعمل set allow member to post لإيش لا allow. Alt Shift F رتبها، هاي أمورها تمام. هسا بدنا نعمله إنه ما بدنا الشورز، حكينا بدنا إشي ثاني مكانها، فبنحذف هذا. بعمل إيش members أو room members إحنا سميناهم dot map. ناخذ member مثلا، بناخذ room member، نيجي نعمل قوس نحط جواته مثلا هي B، ومبدئيا بنحط الممبر دوت نيم. لو جينا ها بنلاحظ إنه لو جينا على الممبرز عندي first name و last name و is owner، فبدنا نجيب هذول الثنتين ال first name و last name. طبعا ال owner راح يكون لحال، هسا بنفصلها. طيب نحط له first name، نعمل مثلا space و member dot last name. Alt Shift F نعمل حفظ. خلينا نشوف أول إشي اللي صار عندنا في الموقع لو شغلناه. لو عملنا new terminal npm start، تمام. عندنا مشكلة اللي هي ما عملنا import للفورم، فبنيجي هام نعمل إيش import form from react bootstrap. نعمل حفظ، تمام. نعمل تسجيل دخول علي 1 2 3 4 1 2 3 4 مرتين. نيجي على الغرف، نفتح على أي غرفة. أوكي ما عملنا كبسة تودينا على السيتنجز، حاليا بنقدر نروح على الروم سيتنجز من هان، أو بنقدرش نروح من هان. لو جينا على الروم ديتيلز، في حال كان admin هاي مثلا هان allow member to post، وفي واحدة ثانية constant is owner set is owner، إنه فقط الأونر مسموح له يفوت على الإعدادات. equal use state
أوكي نعطيها false. وبنيجي هان في حال is owner نعمل إيش set أو نحطها هان بالمرة set is owner للقيمة هاي. نعمل حفظ. بنيجي تحت هسا في عندي عملنا كبسة إحنا اللي هي هاي أول كبسة، بدنا نعمل كبسة ثانية. لو أخذناها كلها عملت shift alt لتحت حطينا is owner وبنحط هان اعدادات الصفحة وهاي بنروح إيش redirect مثلا redirect to أو إحنا إيش كيف كنا نعملها لحظة يعني نشوف لما كنا نكبس على الغرفة جينا على الروم settings لو كبسنا على الروم component كان إنه بريس يعمل go to room نستعمل redirect فراح نستعمل redirect. أوكي redirect to room settings خلينا ناخذها نعمل function يساوي async أو بدون async. تمام نيجي هسه نعمل الستيت تاعتها فبنعمل هان إيش use state redirect وباي ديفولت راح تكون إيش empty. حتى نستعمل الريدايركت بنحتاج لو جينا نتفرج فوق اللي هي ريدايركت من الرياكت راوتر دوم فبنعملها ريدايركت. اوكي فبنيجي هنا بنحط قبل اليوز افكت اف ريدايركت تعمل ريدايركت دوت تو وخلينا نشوف كيف كانت. اوكي لما نستعمل ريدايركت اوكي عبارة عن element. اوكي بنعمل زي هيك alt shift f. هسه بنيجي على هاي فقط بنغير ايش set redirect ل screens dot go to room settings بنمرر لها الروم اي دي. تمام نعمل حفظ في عندنا مشكلة. اوكي اليوز افكت لازم تكون قبل هاي فبنعمل ها alt shift f حفظ. نيجي على الموقع نروح على الغرف نفتح اي غرفة بلاحظ انه عندي ايش اعدادات الصفحة وعندي عمل واجب جديد. فلو كبسنا على اعدادات الصفحة لاحظ انه هي عندي السماح للأعضاء بالنشر طبعا هسه بنحطها بالنص. لو كبسنا عليها تمام هي عمل صح. المفروض هو بيعمل كول للاي بي اي خلينا نتأكد في ايرورز. خلينا نشوف لو جينا على بس عندنا مشكلة اللي هي هاي لازم نحولها لانتجر بارس انت حولناها لانتجر. نرجع بنعيد على الغرف أي غرفة إعدادات الصفحة لو كبسنا لسه بعد ريكوست خلينا نشوف شو. هو في شغلة بسيطة هاي مش الغلط يعني بس إنه عندي أس زيادة عندي هان أس زيادة بنشيلها. طيب في عندي بالنسبة طبعا المشكلة إنه إحنا كنا ماخذين القيمة غلط هان إحنا لازم ناخذ التشيكت وهاي لازم نربطها مع التشيكت مش مع الفاليو. تمام فهاي كمان بصير عندنا مشكلة في ال create room خلينا نروح نعدلها. لو رحنا على ال create room component نيجي هان بدل الفاليو بتحط checked وبتحط هان checked بدل الفاليو. تمام نيجي هسه على يعني هاي أموره تمام. لو رجعنا على الغرف هاي غرفة إعدادات الصفحة لو كبست عليها تمام 100%. هاي عنا الأعضاء الموجودين. طبعا خلينا بس نغير الاسم تبع details room details screen تفاصيل إعدادات الغرفة نعمل حفظ. نيجي هسه نكمل في بالنسبة للروم setting screen
فقط بدي أعمل أنا راح يكون في عندي 3 أو 4 states هان، عندي owner وroom members. خلينا نحطها constant owners set owners اوكي تساوي use state empty array. بدنا كمان ثنتين، واحدة راح تكون اللي هي join requests و set join requests، بس اللي بعدها راح تكون عبارة عن إيش اللي هي invitations و set invitations. تمام. Alt Shift F. خلينا نعبيهم من الكول اللي أجانا. هسا الروم members راح تكون عبارة عن room members دوت filter. راح ناخذ إيش member، أي member مش owner بتحط is owner. هلا جينا تفرجنا على الريسبونس بتاعت هاي بنلاحظ إنه في عندي إيش is owner. بدنا نشوف إذا is owner مش is owner فبنعمل not. طبعا نعمل لها await. نعمل واحدة ثانية اللي هي إيش set owners. إحنا مش حاطين s، هي s set owners وين راحت؟ أوكي هي set owners وبنشيل إيش النت. بنيجي على الثانية اللي هي طبعا الجوين request، فبعمل set join requests عبارة عن await data dot response dot join requests dot filter. راح ناخذ request وأي request dot عندك اللي هو request type أو join request type يساوي. خلينا نجيب احنا join request type نحطهم عندنا على enums. ولو رحنا على المرجع تبعنا اللي هو الكود تبع التطبيق اللي هو React Native، لو رحنا على globals global constants في عندي اللي هي ال join requests type. خلينا ناخذها هي كوبي نضيفها عنا على enums، نظبطها على نفس النمط، نعمل حفظ. نجيب هسه هان على وين كنا احنا room setting screen، نجي بنعمل الامبورت فوق يجي واحد جديد هي import from. نرجع ثنتين global enums، نختار join requests type. نيجي هان على الفلتر انه تساوي join request type dot request او join request كان خلينا نشوف او join قصدي اوكي join فقط. تمام. هسه واحدة ثانية راح تكون ايش set invitations، راح تاخذ ايش invite. Alt Shift F نعمل حفظ، امورنا تمام. طيب بالنسبة يعني لحلقتنا اليوم راح نوقف هان. في الحلقة الجاية راح نيجي نعمل component انه نحتوي هاي الامور، وكومبوننت لها حتى نعطيها كبسات مثلا في حال بدي اطرد المنبر او ارفعه او شيء زي هيك. تمام. هذا بالنسبة لحلقتنا اليوم، ان شاء الله نكون استفدنا. يعطيكم العافية وان شاء الله بنشوفكم بالفيديوهات الجاية.